السلام عليكم الناس، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم بغيت نشارك معكم هاد la vidéo وانا كنركب داك الخيمة ديالي. المهم لاله هزيت خيمتي وقلت راه نمشي نبدل الجو حيت طلع ليا داك الروتين ديال الدار في راسي. مشيت ل camping فلوريدا اللي جاي في بني كاسم، والصراحة البلاصة هذه او زوينة بزاف اللي كيبغي الراحة والطبيعة. احسن حاجة عجبتني هي ان البحر قريب بزاف، ما كاينش حتى 2 دقائق على رجليك وتلقاي راسك على الشاطئ. وبالنسبة للمرافق كلشي متوفر وكيسهل عليك العيشه. كاين بلايص غسل المواعن، دوتشات نقيين، ماكينة الصابون اللي بغات تصبن حوايجها بكل راحة. وفي الاخير فاش كملت المونتاج ديال الخيمة ديالي وفرجتها، لقيت حتى فين نمشي نضرب دوره تما نيت في قلب ال camping. كاين la piscine نقي، parking كبير وكافيتيريا و restaurant اللي بغى يغير داك الروتين ديال الطياب، ما بغاش يطيب بيديه، بغى يمشي يتغدى في ال restaurant، ياكل في ال restaurant كاينه في قلب ال camping بلا ما تحتاجي تخرجي تقلبي عليها على برا. ايوا صافي، قديت الخيمة ديالي، فرشتها وجات من الداخل على مزيناتها. كنصحكم تجربوها وتقولوا لي في التعاليق واش كيعجبكم بحال هذا النوع ديال التخييم ولا لا.